عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحاب؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم قناة ام نور فردوس. اليوم عندي واحد الفيديو جديد ان شاء الله باذن الله، الطريقة ديال باش نوفروا مطيشه اللي تنصايبوا بها الحريره او الشعرية او سباكيتي. المهم اللي المطيشه تحتاجيها في اي حاجة تلقايها واجده، وطريقه سهله. بعد ما كانت مطيشه شوية كانت غاليه، 15 درهم، رجعات ل 4 دراهم. جبت واحد 8 كيلو ديال المطيشه كما كتشوفوا وطحنتها، طيبتها وطحنتها. هي رجعت كما رجعت المطيشه ما شاء الله. هي غادي نحتاج واحد الطاسه خاويه. الطاسه كنوضع فيها هانتوما هاد الميكا هكا باش كيجوني العبار ديال فاش كنوضع فيها مطيشه كيجوني العبار نفس العبار. هانتوما هكا هادو غادي نحطهم في ال congélateur. كندير ميكا هكا، كنصور بواحد اليد نتوما البنات وكنعتذر على الصور. نتوما هكا وغادي نبقى كتجي عبار نفس العبار اللي كتجي في الميكات كلهم كيجيو متساويين نفس العبار. كنبقى نعمر هكا في الميكات ديالنا وكنوضعوهم في ال congélateur، كتبقى مده طويلة. وها مطيشه ديالنا واجدة كما شفتوا، ها هي نفس العبار وغنسدها. ها نتوما هكا ونوضعها ونجيب عاوتاني ميكه اخرى ونكمل على هاد الطريقة. وها مطيشه ديالنا واجدة، كنوضعها هكا. ملي كيكون الواحد يتسمع مشكل، كل واحد زربان وهذا بلا ما عادي يبقى يتقاتل يجيب مطيشه وهذا كتلقاها موفره عنده في ال congélateur. دابا الحمد لله راها رخيصة، 4 دراهم، 4 دراهم، 3 دراهم. صافي كنسد الميكه ديالنا هكا. غادي نكونو سالينا مطيشه، والعقبه شي فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. هانتوما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله الكمية ديال المطيشه اللي عطاتني 8 كيلو ديال المطيشه، شحال عطاني؟ وراه تقريبا على كيلو في الميكا. وصافي غادي نوضعهم في المجمد. والى فيديو اخر ان شاء الله باذن الله، مع السلامة.